Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعنا هبلي دحان دو إلكم دحان هاديركم ملا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش صغنكم كعامان قاعد هنا مساخم نالنا ناي كل شيء عمد مستي ناي زويت 7 أكالكم إنكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب كبروا لايكن شيرن غيركم نخصم عوون بخبري نعدمكم سمعتنا باركس زي كابلنا خمسة تريو زلهم أجد تاسزغنا إذا متشعت تريو زلهم كانسل اليوم حمسان قلملن أبلاز زلوا ما مخرتي كل مزاتي تلو زي أتم كعمة وانا كونسل وسنت زبهالو سلسته كودب واحد سلسته إنكاب سراويت سلسته كعم كاب جزء أو محدار توص عصيوم تتعايشة تشعت سبع زلوا ميوم نزيد فلت وم دكتور دبرتسين مجمع يعني هو نايودب بومبر نايودب واحد مالتيو فتلور جبر جزء بهر النهاية نساون بواحد يا مسيا إن دكتور تكسته ون دكتور أبراهام تخسته مالته إيو قرتا نسوون إن هي خود واحد زي سلستي يوم إن كاب سراويت تجراي ويك عم كاب TDF كعمة ود بيتين هي يا وتمع عرقهم قديفة إيه كله زنقركم تلتلنا على من تخينه وحسلنا نقبره جون مديد إن هي تقادلتي توأنا عبي مع عرقهم كعمة وندنا مزراب ذاتهم ودس زولهم زولهم تقادل اللي كانت تسوي خايم يوم ونيات كاب تقادل لا ينلعلي تقادل لا مالت نجنزبي يسرحوا نقولي نهزبي أنا مويته عدي حركة توصي عدي كعمة هزبي كعمة صبق زي شيخ نبري لزقادل سلزخونا بو يوم زقبلونا كركم زي بلهم يو ززارونا نا جنرال مقبي هايلني هو تقادل لاي ودن بيتين هو تقادل لاي يوهانس جون مديد النيو مالتيو سلست يوم زيوم كعمة كابس TDF ويكعم كاب سراوت تجراي مالتي خاب هايلتات تجراي سلست كعمة نايس أتتحلافي في السها مانجوس النيو أماني لسفاون النيو ودورة دون النيو زي أتم كعمة خافت جزياو من محدار زي توكل يوم مالتي زوم تشعته تماريسهم تتعيشهم زلو أبومبر نايزي أتم دكتور دبرتسينيو مكتلو بومبر كعمة تادسو رديو هذا لما أنت أخي باقيرم ليرم سمعتي لما أنتي إنجدي خم تفلتوه تادسو رده تواريدو إيموسيو تادسو رده خم بالس تادسه توارده أنت زبهال ونتن مزرا بتعمي تاريخه أبلاشيو 5 عامت ملوز تقالس سبعي شماقل سبعي ويسبدي عشيو ويسبع لغانا يلديو انتهاي كم مخانا ينرفلتن ويكعمز فرحان تاين تهالوتيا زي ما كم نسخ وصيخ نسخ يو جن لما أنتي قبل لما أنت جميرو توارد اللو ندي سوان تخد تلايو توارد اللو 4 كيلواتيو مثلني أبراهام إن مثلني جيتاشون كفيلون نتوم زمارة هو مقدم النفاطو نقلدلو نعاتهم إدنا نسألنا الحسم معاليو جن لما أنتي ياو تمال خم تمل سنة قرناكم منا لما عند عامة تصوعوا أخي باقيرم نيرم زياتهم زوم كانسل مالتيو أفت أخي با تاد سورة دا خيدو ريبورت خقرب يو جميرو نيري لمو ياو جميرو تكونس ريبورت خقرب قال لعل تحت انتبلت له هاي ريبورت خلاها عين قبلن هذا انت هتقبر كيدكا ملي خوكا خيدكا بتعمل قطعه كل نجار تلواويت مسرائيو بتعامي تدناقيس يلمو تادس ورده بتعامي تدناقيسو أنا كو نايسلت أن هرفتي باللين انت دلي زي قري من الوقت دخون ندحركم زي كوين السلام انت فتير ناس زحشة دخون نجار دخون كخوني لئي ينبر مجمري عندهم مسمعني انت هلو وقلم اللي انت بلا نو كاباخاد نسمعو من ريبورت يلن زي عادي زرزر زي زوسن ورد كنقرأكم يشوعت نقراتين دن شوعت نقرات كافتن شوعت زي ان يتحانتي مرار ترار قفتن زبلت كلهم حاد عينت كوينهم كلهم تمشمنت يوم مالتيو كوستر لهم كابا ريبورت ينسمع كم حدث بزارب بقى كافت مزرابهم فيتم اسيرهم مزرابهم بتعامي يدنقصوه እና خلاصالس ملوات يخلي يلمو فتيني نيرو جنا يكونولن هذا زي مستبعل مس خونا جن بقى ياوت ريبورت تعاصي مالتيو
تريبورت تطوبيلو بريزنت أين قبلن سلازولو مالتيو انتاي دا أخا إلهم انتاي لكمني هذا خافتو زولو وعل بريتوريا زت أحاسة نجاري خاجر كمس يخازنخا اتزغل لي مسوات النت خافيلو ازغل لي جغانو دقا زقبرت اللي تقراي ازغل لي ناي عالم محبرسب تخاتاتيلو حبرات أوروبا حبرات أفريقيا حبرات يونايتد ستيتس مالت أمريكا تخافيلو ملو زتقبرا وعل بريتوريا ملو نملو تحيسمو ولا انتخونو نسخاقنا أصدقائي كاي إخامس إخا سلزي وعل بريتوريا زتحاسة نجار جير كأخات شيم كامس إخا زنخا تهست شيم يتولو زلخا وعل بريتوريا زتحاسة إيو هذا ولا لي كالاي وكلنا حوحات يبالكاني لهم كما يركات شيمكا 5 شيمكا ناي غزي يوم محدار بريزيدنت وين كات شيمكايو من كم زي شومكات فولت إيخا زي زيت فولت إيكونن 51 كم مئتي مالت ماجوريتي زلوو ودب حوحاتيو تحدثوا ورده يخون لنا إلهم سلازة قروخا إيشو غيرهم سلازة قروخا عبي أحمد أصدقوا يو شيء مسيد دكوانيرو هزجن ناي ودب حوحات انتي حاتتك ناي ودب حوحات يهونتا انتي رخبك شليخكا نا أديس أبابا خيدك إيها زحاسكا زمساخا انتهالوون زخونا نجر حيسكا مسيخان تخوين كاشموتم يخون الشعراتم يخون منم تقبلنا تيبولو نمنتاي اتوانا زي شو مكانا فتو غزياو ممحدار تازا حالفت بسلاسة اكسبايرز جبرت ودب حوحات ينيرو سلازي وكلنا ودب حوحات يبلون تازتي تشيمو يو إلكا مسيخاز النخا رابعاي TDF سراوي التقراي أي فولتون أي تمخارلون أي زيتيلون أي وصنلون سلازي حيلتا التقراي ويك عم TDF زي فولتوو نجاري خاجر كامس إخاز النخا سخان أي TDF وانا أزازو خوينكا تسرح زي نبركا ناي جزي يوم محدارون عبال كتكون زخال كافتو ناي جيتا تشوك زيون ني TDF وكيل كأخانيركا هازجن تخيد كايا زنخا ناي TDF منم أفلوت أو زيبلو سراويت هز بتاعم تقطعيو نمنتاي جيرنا دعزو كل مسوات الناس خفلنا بمثلين خن من رحلينا إلهم سراويت بزلع على هون تقطعيو متحازن مجبتن سينا له زننا وكلنا زي بالكا أفلوت أو زي بلو نايوه سراويت TDF يو كيدكا سلازي بوزي مخنياتون انتاي كم تحسكا 5 مساحة نقبلو نجار يلن تقصيلو عم بتعمل زجرم يسمعتي حزب تግራይ ደቁ እነውኹም ደቀይ አየኹም ጥራሕ ንስኻትኩም መርሕዎም እምበይ ቆልዑ ኮነውን እዮም ከምዚ ትካ ኒ ባዕሉ ዝመረጾ ታናይ ዲሞክራሲ መሰሉ ከኽብር ኢሉ ብዝመረጽክዎ እይበይ ብምሰለኔ ኣይመሓደርን ኢሉ ህዝቢ ትግራይ ዝተቃለሰሉ መስዋዕቲ ዝኸፈለሉ ካብ ዓብይ ክሻዕ ንእሽተይ ካብ ዓለም ክሻዕ ኣቕሽትም ይኹን ኢማማትም ይኹን ዝተጨፍጨፍሉ ዚአን ኩልኤን ደቂ ኣንስትዮ ዝተደፈራሉ ቃልሲ ዝተገበሮ ንህዝቢ ትግራይ ዘዋረደ ስራሕኻ ሰሪሕኻ መፂኻ ዝንኻ ክብርኻ እውን ኣውሪድካዮ ክብርኻ ናብ ዜሮ ኣውሪድካዮ ተዋና ግን ንህዝቢ ዋሪድካ ኢኻ መፂኻ ዝንኻ ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ብዘይመረጾ ብምሰለኔ ኣይበራሕን እዩ ትፈልጦ ኢኻ እዚ ከዓመ ዘይትፈልጦ ኣይኮነን ንምንታይ ከምዚኦም ዝግበርካዮ ካልእ ግዜ ኢኻ ተብርሆ ስለዚ በዚ እውን በምንም ተኣምር ዘይኸውን ነገር እዩ ቀፂሉ ዘሎ ሰማዕተይ መበል ሻርሻ እዩ 7 ለኒ ለኩም እየ ያው ናብ 7 ተጸበይኒ ቶሎ ቶሎ እናልኩ እየ ዝኸይድ ዘለኹ ሻርሻ ዝተሸምካሉ አንቀጽ እዩ እዚ ብሕጊ እቲ ቅድመ ህዝቢ ተሸምካሉ ውዕል ፕሪቶሪያ እዩ ህዝቢ ግን ተሸምካሉ ትበሃል ዘሎ ውዕል ፕሪቶሪያ ምንም ዘይጠቅስ ውድብ ሕወሓት ዘይወከለካ ሰራዊት ትግራይ ዘይፈልጦ ባዕልኻ ኸይድካ ብቀደም ዝነበ ኤክስፓየር ዝገበረ ዝተለዓለ ዝተሰረዘ ኣሜንድ ተገብረ ሕጊ
ዝተሰረዘ ሕጊ ገይሮም እዮም ሸይሞም ካዝነው ስለዚ ኣብ ሕጊ ቀሪብካ እውን ከተተካ እንተ ኮይኑ እምበር ተቐባልነት የብሉን ኢና እውን ኣይንቕበሎን ተቐባልነት ከዓመ ብሕጊ እውን ቀሪብካ ከሕተተካ እንዳውም ይኽእል እዩ ምክንያቱም ትሕጊ አንቀጽ ተጠቂሱ ተዘሪቡ ዘሎ ዝሓለፈ እዩ ተመሓይሹ እዩ ዝሕጊ እዚ አሜንድ ተገይሩ ማለት እዚ ሕጊ እዚ ትክክል ኣይኮነን ወይ ከዓ ዓም ግዜኡ ሓሊፍዎ እዩ እሞ ብኻሊእ ይተካእ ተባሂሉ ተተከአ እዩ ክንቅበሎ እንተኮይንና እውን ኣይንቕበሎን ግን ተሓድሽ ዝወፀ ገይሮም እውን ተሸሙካ እውን ኣይንቕበለካን ግን ተህዝ ተሸምካ ኢኻ ዝብሉካ ዘለዉ ግን ኮነ ኢሎም ይኹን ዘይፈለጥዎ ይኹን ኣታይሎምካ ምስ ህዝብካ ክፈላለዩካ እዮም ብዙ ሸይሞም ሰይደሙካ ዝነው ስለዚ ብዙ እውን ተቐባልነት የብሉን እዮም ኢሎምዎ ኣብ መጨረሻ ብጣዕሚ ደስ ዝበለኒ እንዳውም እውነት ንምዝራብ እታ ናይ መጨረሻ ብጣዕሚ እያ ደስ ኢላኒ ንምንታይ ማእኸላዊ ኮሚቴ ውድብ ሕወሓት ዝውስኖ ክንፅበለና ዝወሰኖ ከዓመ እዩ ዝኸውን ንምንታይ ውድብ ሕወሓትን ፌደራል መንግስትን እዮም ፈሪሞም ውዕል ፕሪቶሪያ ስለዚ ምንም ተቐባልነት የብልካ እንተው ኢሉ ሰማዕተይ ምንም ታደሰ ወረደ ኣብ ቢሮኡ ከፍ ይበል እግርግሬ ምእሳሬ ገለመለ ከም ዘየድሊ ክንዲ ቁንጪ ኮይኑ ኢሎምዎ ክንዲ ቁንጪ ምንም ነገር ዝሕዞ ዝጭብጦ ሲኢዱ እንታይ ሞ ዘይቀሪ ኣነ ካባኻተይ ብፀውተይ 50 ዓመት ክምሳይ ዝነበርኩም ትፈልጡን እንዲኹም ንገለ ትፈልጡን እንዲኹም ከመይ ሞ እዚ ልገብር ኢልኩም ትሕጥርጥሩ እንዲኹም ምንም መልሲ ዝወ የለን ንዕቆምዎ ክንዲ ቁንጪ ንሱ እውን ክንዲ ቁንጪ ቀሪዩ ንሳቶም እውን ሰብ ገይሮም የረእይዎን ወዚ ኩለይ ዘኽብርዎ ዝነበሩ ኣዛዚኦም ዝነበረ ዋላ ኣብቲ ናይ 17 ዓመት እውን ኣዛዚኦም ነይሩ ኣብቲ ናይ ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊትና ሃለዉ እውን ሓላፊኦም ነይሩ ሙሉጭ ኣቢሉ እንዳውም ሓደ ግዜ ምግበይ ፀሪፍዎ እዩ ታደሰ ወረደ ከስምዐኩም እየ ብደንብ ኣብ ኣፍታ ክፍሊ ዝነበረ ሰብ ዝነገረ ከምኣቶም ተጋዳላይ ነይሩ ያ በዓል ስልጣን ዝነበረ ናይ መከላከያ ሚኒስተር ውሽጢ እናሃለዉ ንስኻ ሙስና ተበራህትዒኻ እንተይ ቀረየ ኢልዎ እዩ ንታደሰ ወረደ ስለዚ ዝሓነፅል ኣለዎም እዩ ብኣኣ ምክንያት ብኣኣ ቅም ሒዙሉ ከዓመኒ ምግበይ መተካካት ይለውፅይዎ እንግዲህ ይረአኹም ሰማይን መሬትን እዩ ዕድሚኦም ታደሰ ወረደ ክሻዕ ታለውጥ መፅእ ኣብኣ ነይሩ እዩ ምትኽኻእ እንተኮይኑ ዳ ታደሰ ኮ ይቀዲሙ ክወፅእ ዝግብኦ ነይሩ ምግበይከ በቃ ምክንያቱም ከም ኣይሉ ኣብ ቅድሚ ሰብ ከምዚ ኣጌርካ ዋሪድካ እኒኢኻ ኢሉ ኣውፅይዎ እዩ ነይሩ እና ታደሰ ወረደ ተዋሪድ ኣሎ ታደሰ ወረደ ዝተዋረደ ኢልኩም ድሕሪ ህዝ ፅሑፉ ተለኹም እዚ እናዋልኩ ሰማዕተይ ንህዘው እዚ ኣኽለኒ ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ድሓን ዋዓሉ ድሓን ሕደሩ ላይክ ግበርዎ ሰብ ክሰምዖ ኣለዎ